اللي هي روضة بن عبد الله. عرض كي نلخصوه نقولوا عرض متكامل، خطوات مدروسة، كل خطوة في بلاصتها. استمتعنا وامتعتونا باصوات نقيه، اصوات قويه. هي رحلة في عالم الروحانيات مع برشا تجديد، مزج بين الموسيقى العصرية، بين الأنماط الموسيقية العصرية والتقليدية. نلخص نقول عرض زيارة 2 هو يقعد عرض زيارة 1، هو number 1، هو جوكر المهرجانات الكبرى والعروض الكبرى. نتصور هكا نكون لخصت عرض الليلة والنجاح الكبير واللي باين الفرحة على وجوهكم. نخلي المجال ليكم باش تحكيوا لنا على الانطباعات الاولى على العرض بتاع الليلة قبل ما نحيل الكلمة للزملاء والاسئلة بتاعهم. مرحبا يا روض. تفضل، juste قلت لك فقط الانطباعات الاولى لعرض الليلة قبل ما نحيل الكلمة للزملاء. اول حاجة الساعة مرحبا بكم، مرحبا بالساده والسيدات الصحفيين الكل. Bon، احتراز صغير، ما فماش زيارة 2، فما كان زياره c'est un projet اللي مصيره انه يتطور، مصيره انه كل مرة يقدم جديد، خاطر اللي ما يتطورش يموت. هذيك سنة الحياة معناتها في كل شيء. الزيارة ال projet معناها ديما نقول الزيارة ماهوش عرض، c'est un projet، هو مشروع. المشروع هذا معناتها ديما فيه ديناميكية داخلية اللي تخليه bien sûr ديما فيه الجديد، ديما فيه معناها كي نحكيو زاد جديد مش كان على au niveau musical، حتى au niveau de l'image. ولهنا je profite اني نشكر الاولاد الكل معناتها اللي في الريجي اللي خدموا خدمة جبارة على الاخر au niveau de l'image، خاطر اليوم معناها زيارة جديد فيها انه beaucoup de machinerie، beaucoup de معناتها beaucoup de recherche ورا ال machinerie هذيك في كل شيء. معناتها نحكي لك vraiment خدمة جبارة تخدمت باش اليوم الحلمة وقت اللي تتحلم باش نحبوا image معينة، فما équipe اللي قاعدة تخدم باش elle réalise l'image demandée. Donc اليوم نجم نكون كان فرحان على الاخر معناتها بال rendement نتاع l'équipe اللي ورا الزياره، خاطر باش نكونوا واضحين الزيارة من غير l'équipe اللي التالي اللي تدز مع الزيارة راهو ما فماش حاجة اسمها زياره. برافو مرة اخرى. Chante à l'octave supérieure، معناتها بيناتهم فما un ambitus d'une octave. Bon, c'est un peu technique, mais الحكاية c'est un ambitus d'une octave بيناتهم الاثنين. والاحتراز اللي كان موجود هو c'est par rapport لل نخاف نحط صوت نسائي، l'énergie نتاع ال back vocal كلها تطيح، فهمتني. الخوف الثاني وقتاش نخلي l'énergie نتاع ال back vocal، هي معادلة راهو c'est une équation، معناتها حتى نجم نحكي لكم على الكواليس كيفاش تخدمت، c'est du maths، c'est mathématique. معناها فما معادلة كيفاش نخلي الصوت الرجالي وقت اللي يغني à l'octave inférieure يكون واضح وموجود و présent. لقينا اللي لازم il faut transposer la chanson. وقت اللي حكيت مع روضة قالت لي نغنيها en do، قلت لها non, il faut augmenter d'un ton pour passer en ré. معناتها خدمنا راس ديل en ré. Il fallait la transposer immédiatement خاطر sinon on perd l'énergie نتاع الكورال. المشكل انه وقت اللي on transpose en ré، معناتها الحقيقة صوت المراة généralement il a tendance باش يكون جويد، يولي جويد برشا، وهذا يقلق. روضة هي كانت le choix على خاطر روضة صوتها مليان برشا، صوت مرخم، حتى وقت اللي تطلع en ré ما نخافش عليها، معناتها elle est toujours assez présente. Donc الحكاية ماهوش رمي ورود، هذيك الحقيقة. معناتها شوف الحكاية الكل بالحق معناتها c'est une équation mathématique، 1 plus 1 est égal à 2. وقت اللي لقيناها المعادلة صحيحه مشينا فيها، هذا هو. Oui, c'était pas évident. الالوان راهو الاخضر والاحمر والابيض. مثلا كي تمشي سيدي بوسعيد تلقاها العرصه اخضر واحمر وابيض، كي تمشي للزويدي ما تلقى les couleurs هذوكم يتعاودوا، ماهيش اعتباطيه بالكل. الاخضر في الثقافة الصوفية يرمز للعلم وقباب العلم الخضراء. قبل معناتها باش تعرف وين معناتها قباب العلوم تطلع تشوف القبة خضراء هذيك راهو يقريو فيها. الاحمر يرمز للروح الصوفية وسمو الروح الصوفي، والابيض يرمز للسلام، خاطر parmi les fondements تاع la culture معناتها soufie راهو c'est la paix، معناتها la paix interne. Donc le choix des couleurs، حتى même si parfois معناتها نتعسفوا شوية pour des raisons de l'image، خاطر après tout on ne restaure pas l'image telle qu'elle est، معناتها احنا اليوم في spectacle، donc حتى كان نتعسفوا شوية ما يسالش، يعذرونا في هذه. راهو زيارة sans coulisses ما فماش spectacle. زيارة c'est un spectacle de coulisses par excellence، معناتها اذا ما فماش dynamique في coulisses راهو ما عندكش spectacle. Donc في الرقم on est 116، 116، بين تقنيين، بين régisseur de coulisses، régie générale، production et artistes. هي بوذينا يخلص برشا. باش نرجع لسؤالك على الاصوات اللي موجوده، باش نتجرد من الكاسكيت نتاع زياره، باش نحكي كموسيقي قبل كل شيء. شوف، زيارة فيها équipe nationale نتاع اصوات، وكي نقول لك équipe nationale نعرف فاش قاعد نحكي، معناتها تنجم تعمل بهم équipe nationale نتاع اصوات، على خاطر je sais très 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 bien كل واحد qu'est-ce qu'il vaut بالضبط. مهدي العياشي ومحمد علي شبيل راهم على فكرة صحابي واخواتي وناس، معناها رانا نسالوا على بعضنا ونعيشوا مع بعضنا لليوم والغدوه ومن بعد سنين. اما كل حد شاف carrière نتاعو، ومن حقه انه يشوف ال carrière نتاعو. مهدي عمل The Voice، يحب يعمل carrière en solo، حقه. محمد علي شبيل كيف كيف، يحب يعمل un projet، و déjà في بالي il a fini معناها l'enregistrement، عنده album qu'il va lancer، ويحب يعمل sa carrière en solo زاد كيف كيف، من حقه. اما اليوم مثال معناتها وقت اللي يبدا عندك منير الترودي وروضه بن عبد الله وهادي ميغاني وناجح الميلي وابراهيم الرياحي وايمن بن عطية و راهم ما تنجم كان تكون بالحق فما fierté كبيرة برشا برشا برشا. يعني نشكرهم الناس الكل، حتى اللي في ال back vocal. انا مرة ماذا بيا مرة نستدعاكم تسمعوا لي في الكورات اللي في ال back vocal، نجموا تتصدموا باصوات. معناتها فما عباد راهي قاعدة تحضر على نار هادية اللي نجموا نشوفوهم في المستقبل. جديد، شوف، تحضر امكانيات الانتاج، معناها الحكاية كلها راهو مثلا فما حاجة بالحق اليوم je tiens اني نحكي عليها مليح مليح. زيارة راهو c'est le secteur privé، معناتها c'est l'entrepreneuriat privé في ال domaine de la culture. رانا لا عندنا دعم من الوزاره. نحب نقول لكم راني j'ai déposé في حياتي un seul dossier نتاع الزياره، d'ailleurs je l'ai déposé في 2012 في عهد وقتها السي مهدي.